مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. كما وعدتكم بديت اليوم 15 نيسان ابريل بداية تحدي خسارة 15 كيلو لغاية عيد الأضحى المبارك القادم. طبعا بديت يومي بهذا الفيديو، عفوا اخواني الكرام، فحبيت اقاسمك ماذا اعمل في هذا اليوم. بديت بكوب من المياه الدافية صباحا، أنا أنهض صباحا باكرا جدا، فقمت كالعادة بشرب كوب كبير من المياه الدافئة. بعدها طبعا ما انتظرت 10 أو 15 دقيقة، وبعد إداء الطقوس الدينية والطاقة الإيجابية بعد الصلاة وهذه الأمور كلها، تناولت الإفطار. الإفطار كان عبارة عن بيض مسلوق وجبن وهاي الأشياء اللي احنا نفطرها كالعادة، ولكن حصل اليوم شيء جديد مهم جدا في حياتي، هو قطع تناول الخبز نهائيا. قمت بقطع تناول الخبز نهائيا. طبعا أنا هذا الشيء قمت به على شكل تدريجي، إني قطعت تناول الخبز بشكل تدريجي. أول شيء خففت تناول الخبز. جميع هذه الأمور صورت فيديو، ويوجد فيديوهات على القناة إنك لا تقطع الخبز نهائيا بطريقة سريعة في بداية برنامجك، وكيف تخفف تناول الخبز. فأنا خففت تناول الخبز وقطعت اليوم. سوف أحدثك في فيديو خاص ما هي الأحاسيس والشعور من عدم تناول الخبز. هذا يختلف عن السكر نهائيا. يمكنك مشاهدة فيديو كيف تخفيف تناول الخبز على الرابط هنا. خلينا نتكلم اليوم عن الأشياء اللي قمت بها في أول يوم. بعد الإفطار وهذه الأمور كلها، ذهبت باكرا إلى النادي الرياضي. قمت بممارسة الرياضة في برنامج وضعته جديد. طبعا اليوم تناولت تمرين أو قمت بعملية تمرين عضلات الظهر. راح أضع فيديوهات قصيرة. للأسف ما قدرت أصور التمرين لأن كنت باكر جدا يعني في النادي، وما كان أحد يقدر، يعني ما حبيت أحد يصورني، ما عندي معارف كان موجودة اللي يقدر يصورني، والتصوير داخل النوادي في أوروبا يعني غير مرغوب به. فبعد هذا الشيء قمت بالتسوق، وطبعا هذا الشيء جديد علي، إنه أضع أو أشتري مواد غذائية خاصة بي. طبعا راح أعمل فيديو بالنسبة كيف تتعامل داخل بيتك بالنسبة لموضوع الأكل، لأن أنت راح تكون مستقل نوعا ما عن باقي أفراد الأسرة بالنسبة لتناول الطعام، لكي لا تعمل مشاكل داخل البيت ببرنامجك لخسارة الوزن وحرق الدهون، لأن هدفنا هو خسارة الدهون وليس خسارة الصحة وليس خسارة العلاقات الاجتماعية. هذا أمر مهم من الناحية النفسية، إن شاء الله أتحدث عنه في فيديو لحال. طبعا إخواني الكرام، عندي هذا الميزان، ميزان اللي يوزن به الأكل وكم جرام وهاي الأمور كلها، بس بصراحة مطلقة ما عندي وقت إنه أصور عفوا أوزن جميع ما أكله في هذه المرحلة. ما عندي وقت، وانتم كلكم ما عندكم وقت. اللي عنده وقت يمكن يسوي حسب البرنامج، ولكن بالمستقبل ممكن نستفاد من هذا الميزان إذا كنا نطبق برنامج قاسي جدا. فهذا إن شاء الله بالمستقبل، لأن أنا ما عندي وقت وما أستعمله. ما هي الأشياء اللي اشتريتها اليوم بالنسبة لبرنامجي الغذائي؟ ركزت على الحشائش أنا أسميها، أو هي الأشياء الخضروات، الخضرة. هاي البقدونس، اشتريت بقدونس فريش من عند اخوان محلات تركية عندنا في ألمانيا، هاي ريحتها ممتازة. ايضا اشتريت من عندهم، يوجد الروكولا، هاي يسموها الروكولا، هم حشيشة يعني هم شيء خضروات، هم فريش جبتها، وهم لقيت في محل اخر اعتقد اسمها جرجير بالعربي اذا انا مو بخربط، فيعني هي تسمى روكولا. بعد جبت طبعا موجود خيار وبصل وهاي الاشياء كلها موجودة. سوف اخصص حلقات بالنسبة لفوائد هذه المنتجات. واكيد في كل بيت لازم يكون موجود الثوم. الثوم شيء ممتاز جدا جدا. طبعا يوجد مشكلة بالنسبة للبصل وتناول البصل والثوم،
انه ينطي رائحة على الامور كلها، ولكن يعني بفوائد ممتازة اخواني الكرام. حاول قدر الامكان يعني انك تلاقي توازن بين اكل الثوم والشغل وهاي الامور كلها. اوكي، بعد طبعا الطماطم او الطماطة او البندورة او حسب كل واحد ولهجته ولغته. ايضا قمت واكيد بدون البيض شيء ايضا مهم للحصول على البروتينات. طبعا هسه اخواني الكرام بشكل مختصر الهدف من هذا كله انا اعمل لك الصورة الاجمالية انه احنا نزيد اكل البروتينات ونخفف اكل الكربوهيدرات ونقطع الحلويات ونقطع السكر. هذه الامور طبعا هذا شيء قاسي، ولكن انا وصلت لهذه المرحلة خلال فترة تقريبا 3 أشهر ونصف من بداية برنامجي. وطبعا هذه المصادر كانت اللي ما تنطيني حافز انه لجسمي انه يخف وزني بطريقة سريعة، ولذلك زدت التدريب، قوة التدريب، غيرت منهاج الاكل، اكثر شيء خضروات، سلطات، رز مثلا يمكن ان نستعمل، اهم شيء يكون بها بروتينات طبعا. وقسمت ما اعرف مبين له لا لحم او صدور الدجاج او الفيليه يسموه الى قطع صغيرة اللي ممكن انا استعملها في يعني اعداد الاكل. طبعا ما نسيت وجبت هم اشتريت تمر. طبعا التمر تقول لي دكتور حلويات وهاي، اوكي بس اخواني الكرام حالتك النفسية تستدعي الى شوية يعني يكون عندك طاقة، يعني ما تقطع كل شيء رأسا. انا قطعت الخبز، قطع الخبز، تناول الخبز هذا بحد ذاته ستريس وصدمة كبيرة جدا، هي ترى اكبر من صدمة قطع السكر. هاي مشكلة طبعا حسب الانسان، ولكن سوف اتحدث في موضوع او في فيديو اخر قدر الامكان. احب ما اطول الفيديو، لكن انا احب اشرح لكم اخوان الكرام. فهم جبت هذا التمر لكي يعني بس اشرب مع قدح القهوة. هاي اصور واشرب قهوة لان ما عندي وقت. ولكن بعض الاخوان حتى علق لي امبارح الاخ محمد، تحية له، قال لي دكتور احنا معاك ونساندك بهاي. ناس كثيرين كتبوا حبوا يعني يبدوا معي هذا البرنامج، قال لي دكتور بس لا تبخل علينا بالمعلومات وهاي الامور كلها. ولذلك انا احب اصور هذه الفيديوهات العفوية بطريقة سريعة. طبعا سوف يطرح سؤال اخواني الكرام في بعض الامور يعني من الناحية المالية، يقول لي دكتور ما عندي امكانية اكل لحم وهاي الامور كلها، لان يوجد حالات مختلفة ويوجد امكانيات مادية مختلفة. اذا ما عندك هذه الامكانيات ممكن تاكل البروتينات النباتية الموجودة عندك بالبيت. ايش حتى ما عندك هاي الامور كلها، اي شيء بالبيت موجود متواجد. ممكن هاي الخضروات اعتقد مو غالية بالوطن العربي عندنا، هاي الامور ممكن تعمل السلطات، البيض، هاي الامور كلها ممكن، سمك، اي شيء على قدر امكانياتك المادية. لا تلحق تدور على الفيديوهات المودرن او الفيديوهات اللي تجيب سمك غالي او لحم او شيء. اذا ما عندك هذه الامكانية لا يوجد اشكال، لان احنا كلنا فقراء لله سبحانه وتعالى. يعني اذا ما عندك امكانية هذا ما يسبب لك احباط نفسي، لا، كلنا فقراء لله سبحانه وتعالى. ما عندك امكانية، كل شيء موجود بالدار، ابعد بس عن الخبز والسكريات، الحلويات، ولكن لا تقطعها بشكل سريع، ولكن ستيب باي ستيب، خطوة بخطوة. لهذا ما اعتقد انه يوجد مشاكل عندنا بالهاي الخضروات والبيض وهاي الامور كلها. هاي بطريقة سريعة اخواني الكرام. بالنسبة للمشي طبعا سأزيد فترة المشي ايضا، واتمنى لكم الخير والصحة، وساندوني وساندوا نفسكم، وارجو ان تبدوا معي ايضا هذا التحدي لخسارة 15 كيلو لغاية عيد الأضحى المبارك. وترى هاي أحلى وأجمل هدية تقدمها لنفسك ولصحتك. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.